أنا ما عرفت كلمة صديق إلا يوم رابعت مدك. أنا وياك رابع من زمان. لا إذا بتعرف يا غلات ربيع شغرب لي. وليش هاللون؟ الربيع كما البحر، إذا عقيت بالبحر الشيء الغالي اسطك ولتك بالقاع، وإذا عقيت في الرخيص غفى وطفح. والله يهديكم، بس والله الله يهديكم. أنا ما عندي حد غيرك بهالدنيا. يا ليتني مكانك يا حدك، كان زغدت صغار. بعد ما زغدك صغار. أنا خاف الله يا نوخ، أنا خاف الله. حدك مدك يوميا 8 مساء على سمد بي في رمضان. تابع هذا المسلسل الآن على تطبيق سمد بي وأوان.